هل في الإسلام يمكنك الزواج بالطفلة الصغيرة؟ تفضل عزيزي. نعم. منين انت يا خي؟ اسمع داك تناقشي مغربي. اولا عندك انت قلتي بانك لا دينيه، انك تقرين بوجود الصانع، لكن لا تقرين بوجود الاديان، صح؟ وندمتونا يا اخوه، ماشي شغلكم فيا انا. انت مسلم سني؟ مسلم سني، ولكن راه انا الزمك بما تؤمن به، ماشي شغلك. انا نكون دينيه ملحده، ماشي شغلك عزيزي. اول حاجه باش نقولها لك انايا كنقولها وكنعاود، انا لا اتبع، انا عاميه، انا انسانه عاميه. اكتشفت الكوارث اللي كاينين في الاسلام. احسنتي. ونتحداك تاع انايا. لا انا هنسولك. لا اشكال. شوف هيا هدي تنهضر. انا لا اعطيني النص الاول، ولكن شوفي راه غادي نرد لك على الشبهه على النص الاول، وغادي نردك الاصل. تفضلي اعطيني النص الاول. لا ما غاديش نعطيك، انا نسولك، انا غادي نسولك. داكوغ. قول لي، هل في الاسلام يمكنك الزواج بالطفله الصغيره؟ تفضل عزيزي. نعم احسنتي يا اخوان. شو اسمعي الجواب، راه غنجاوبك، والجواب اللي غنعطيك راه ما عطاهش شي واحد. ركزي في الكلام ديالي دابا يا اخوان. انا ساجيبها واقر بذلك انني ساجيب على هذا النص. لماذا؟ لانها تريد ان تسال عن انطلاقا من شبهه. الشبهه لها ثلاثه وجاوب على قد السؤال. هل يمكنك الزواج بالطفله الصغيره في الاسلام بلا مداخله الجمعه؟ راه ما كاينينش في الجامع، ما كاينيش في الجامع. ركزوا يا اخوان، دابا راك غتاخذ الجواب وكتقاطع. نعم يمكنني وبكل فرح. يريدون بذلك إلقاء العراقيل في الزواج، وأن تنطلق المرأة إلى ما تريد، لأن الزواج يعوقها ويجعلها حبيسة البيت طاعة الزوج، وهم يريدون أن تنطلق. يقولون لا يجب تحديد سن زواج المرأة ب18 سنة. 18 سنة، 18 سنة تكون المرأة تجاوزت البلوغ وعنست. هم يريدون هذا. من اللي يحدد 18 سنة؟ الرسول تزوج عائشة وهي بنت، عقد عليها وهي بنت 9 سنين، دخل بها وهي بنت، عقد عليها وهي بنت 6 سنين، ودخل بها وهي بنت 9 سنين، وهو سيد البشر عليه الصلاة والسلام. الله جل وعلا في القرآن جعل عدة التي لا تحيض لصغر جعلها 3 أشهر، مثل سن اليائسة. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر، واللائي لم يحضن الصغيرات عدتهن 3 أشهر أيضا إذا طلقنا قبل أن يبلغن سن الحيض. فدل هذا على زواج الصغيرة أنه صحيح، هذا في كتاب الله سبحانه وتعالى. هم ينكرون ما ثبت في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيما هو في كتاب الله واضحا كوضوح الشمس في رابعة النهار. وغرضهم من هذا إطلاق سراح المرأة للحرية المزيفة التي هي ظلم للمرأة في الحقيقة وإضاعة للمرأة. أعطيني الامتناع، إما أن يكون امتناع عقلي أو امتناع نقلي. تفضل. ما الذي يقر لك؟ كيف تقرين بأنه لا يمكن به الزواج؟ أنا سأتزوج بابنة 6 سنوات. عندك امتناع عقلي أو امتناع نقلي؟ تفضل. امتناع الأول. يعني أنت ما عندكش مشكل، الإسلام يمكنك الزواج بالطفلة الصغيرة. نعم وبكل فرح. شكرا عزيزي، شكرا. أعطيني دابا الامتناع. يعني يمكنك في الإسلام التزواج بطفلة عندها 4 سنين 3 سنين. نعم أي نعم. أعطيني المانع. ما هو المانع؟ هو مانعنا عقلي أم نقلي؟ تفضلي. صافي، أنا بارك علي جاوبتك. لا يهمني المانع. يعني في الإسلام يسمح بزواج الطفلة الصغيرة ويسمح بالبيدوفيليا. شكرا عزيزي، شكرا. أعطيني المانع. ما هو المانع؟ أعطيني المانع. أنا ما عنديش. القدرة لا تحدد بسن، فكيف تحدد بسن؟ وعندنا في 2024 فتيات يتزوجن في 10 سنوات. لماذا؟ لأنه يطيقن الجماع، فالقدرة والاستطاعة هي المعيار الوحيد. تفضل. عندك مانع ولا نسأل أنا؟
لا قلتي نسال انا. لا بلاتي. نعم تفضلي. يعني انت قلتي الحاجه الوحيده اللي تخليك هي القدره على الجماع، يعني مثلا على 6 سنين 7 سنين 8 سنين. الشرط الوحيد هي انها تكون قدره على الجماع. ممكن تشرح الاخوان ما هي القدره على الجماع؟ نعم، هل عندك اعتراض؟ لانه ما دمت انك تعترضي فلا بد ان تعترضي بمانع، والمانع قسمان، اما مانع عقلي او مانع نقلي. عندك عقلي، اعطيني ضروره عقليه تمنع من الزواج بالصغيره ما دامت انها تطيق الجماع، لانه هذا اصلا موجود. لا احنا باقيين في تفضلي. الزواج الصغيره. يعني في تفضلي. الاسلام يمكنك الزواج حتى بالطفله في المهد. لا الطفله في المال ما كايناش عندك انت هذه. انت نعم. فاش بدينا الحوار ديالنا قلتي في نعم. الاسلام لم يحدد سن للزواج بالزواج، يعني لا يوجد، وقلتيها وركز، لا يوجد لا سن يوجد السن. لا يحدد، يوجد. يعني حتى الطفله في المهد. لا قلنا القدره دليلك دليلك قلنا دليلك اصبري دليلك شوفي. دليلك. شنو اسم بلاتي شنو سميتك؟ هنا ركزي هنا. لو كنت تدري من تناقشين في هذه المسائل مش موفو لكن مش موفو. تفضلي. انا قلت بان الشرط هو الاستطاعه والطاقه. هل هناك في الرضيعه تطيق؟ لا السؤال ديالي انا، السؤال ديالي نعم. علاه في الاسلام واش يمكن لك انك تزوج وما تقدرش؟ يمكن لك تزوج ولكن تسنى حتى تقدر على القدره على الوطء، كاينه ولا لا؟ لا هي هذا كيتسمى انه الخطوبه او لا ماشي الخطوبه، لا ماشي الخطوبه كتسمى زواج. انا غادي معك غير صبري ما تستعجليش. كاين الخطوبه وكاين عقد نكاح لا يسمى ماذا؟ لا يسمى زواجا الا بعد الدخول. لذلك حتى في الاسلام يقول لك الا تزوجتي وما دخلتيش بها تطلقها بدون مهر ولا شيء. فنعم انا عندي سؤال الان. لا خلينا باش نفهموا الناس، باش نعم. يفهموا كلشي الناس. يعني نعم. في الاسلام يمكنك الزواج بطفله ولو في المهد، ولكن يمكنك الانتظار حتى تستحمل القدره على الوضع. لا هادشي كلها مسائل واش كاينه ولا ما كايناش؟ ما عندهاش علاقه دابا بالزواج. الزواج هو الدخول لا ما كايناش الدخول. الحديث ديال عائشه كتقول لك تزوجني النبي وانا بنت 6 سنين ودخل بي وانا بنت 9. علاش تزوج بها في 6 سنين؟ راه هي اللي قلنا لك اما خطبه او عقد لا يسمى الا بعد الدخول، فهو ما دخل به الا بعد 9. فكل شيء داكشي راه لا اشكال. دابا عندنا في العائله بشويه هضري بشويه خاي بشويه باش الناس يركزوا. هي بشويه باش الناس يسمعوا مزيان باش ما تصرش الكلمات. واخا انت كتمشي وانت جالسه داكشي علاش. حنا عندنا دابا حتى العائلات مثلا كيقول لك هذا فلان الولد خالته مثلا، هذه الفلانه لبنت خالها مثلا كيرشموها وكيف دابا وصل الناس. شكرا وصل الناس بانه في الاسلام نعم. تفضلي. شكرا لك عزيزي. شكرا. وصلت للناس بأنه في الإسلام نعم يمكنك الزواج بالطفلة الصغيرة ولو في المهد، ولو في المهد. يعني الإسلام يشرع. تسنى صامد ولا سميتك؟ صامد. يعني الإسلام ها هو الأخ عندكم قال لك ناسف الشبهات. هذا الإنسان قال لكم بعضمة لسانه نعم في الإسلام يمكنك الزواج بالطفلة الصغيرة. لكن لا يوجد دخول في المال، ما إشكال لا إشكال. نعم ياك. يعني الإسلام سمعوا. راه الزواج راه هناك عقد. راه حتى دابا كاين اللي كيعقد ولكن ما كيدخلوش بهضيتهم حتى شي وبرت ما بعد 5 سنين 6 سنين هما راه مزوجين دايرين عقد نكاح حتى الكبار. فما عندناش اشكال في الكلام داك. عندك شي شبهه اخرى في النصوص؟ انا خليني نكمل باش نشرحوا للناس. بلاتي نشرحوا للناس. يعني هذا الانسان كيقول لك نعم الاسلام يشرع البيدوفيليا. سمعتوا؟ فمو ها هو هذاك الشيء اللي كنقول لكم انايا. ها هي انسان شنو هي البيدوفيليا؟ البيدوفيليا هو ان يعمل بالطفل، ان يعمل به او في المهدي، ان يعمل به في المهد. انا ما قلتش كيعمل به، انا وديال البنت 10 سنين ولكن ما يدخلش بها. ومثلا ديال 10 سنين ما يدخلش بها في الاسلام. كاين عندك مانع انه ما يدخلش بديال 10 سنين؟ شوفي نقول لك. جاوب عفاك السؤال عفاك. راه غنجاوبك ولكن ركزي. انا دابا خصك تركزي حيت ما ركزتيش واقيلا هادشي اللي فات. شوفي دابا عندنا 10 سنين. 10 سنين هذه عندها
الطاقه. تزوج بها بمعنى انه عقد عليها، قال لها انا ما غاديش كاع ندخل نديها للدار حتى ل 17 عام، حر. واش شغلو هذا؟ لا انا قلت لك نعم. واش هذا سوكو قول لي 10 سنين واش يمكن في هي 10 الاسلام سنين، انك نعم، تدخل 10 سنين. بها؟ لا، هي يدخل بها لانه اذا كانت تطيق الجماع فهذا يدخل بها، وعندنا اذا كان عندها 30 عام ولا ممكن تطيق تشرح الجماع ما لنا يدخلش بها. ممكن تشرح لنا انه تطيق الجماع، تشرح لنا القدره على الوطء، احتمال تطيق قدرة الجماع. اولا هي الاحتمال، اسمعي دابا الاحتمال. اولا راه الام هي التي تعرف بنتها، ولذلك الرسول امنا عائشه قالت لنا هي بانها اصلا ما كانت كتعطيها واحد الوصفه انها باش تسمن. قلنا بانه هناك مؤثرات خارجيه تتبادر الى الذهن، هي ماشي مشكلة، بأن هناك مؤثرات خارجية تتبادر إلى الذهن بمجرد الوقوع بها ابتداء نظرا تدل على أن هذه الطفلة قد تطيق، ومن ذلك المفاتن. لذلك أمنا عائشة رضي الله عنها وارضاها أخبرتنا بأن امها قبل البناء كانت امها تعطيها بعض الوصفات لتسمن حتى تبرز مفاتنها. وعلمنا بان امنا عائشه رضي الله عنها وارضاها كانت كتسابق مع الرسول صلى الله عليه وسلم، كانت قدو في الطول كانت قدو في الطول. كان الرسول صلى الله عليه وسلم اذا جاء من شي سفر مع امنا عائشه كيقول للصحابه، كيقول لهم سيروا سبقوا ملي بغى يدخلوا المدينه، وكانوا كيتسابقوا هو وياه، وكانت كدو في الطول امنا عائشه رضي الله عنها وارضاها. كانت مثلا عندنا اي نعم عندنا. فاش كانت عندها 9 سنين، فاش كانت عندها 9 سنين، كانت قدو في الطول. واخا فاش كتقول لي كانت قدو في الطول، فاش لا دابا حنا كنهضروا فاش تزوجات، فاش كانت كتلعب فوق الزعلوله، لا فاش كانت كتلعب فوق الزعلوله احترام. بغيتي نحترمك، لا بغيتي نحترمك خلي الاحترام. واش هي الزعلوله؟ على ما كانش كتلعب. تزوجني النبي وانا بنت 6 سنين وكنت على الارجوحه، ومعي صواحب لي فاتتني امي رم. ما عافاك، ما بقاش ما ندورش بجوج حيت الصوت كيمشي. كتقول لك كنت على الأرجوحة فأتتني أمي رمان لا أدري ما تريد بي، ما فراسهاش اش بغاتها. فأتيتها فأتتني أمي رمان لا أدري تصرخ بي لا أدري ما تريد بي. قالت لها عيشة، هي كانت فوق الزعلوله تتلعب هي وصحاباتها، اوكي. قالت لها اجي، قالت لك وخدات لها خدات لها بيديها وكتمشى بها. قالت لك لدرجه انه كان سيسكن بعض نفسي. علاش كان غادي يسكن لها النفس ديالها؟ لان خطوات الام اكبر من خطوات عائشه. نعم صحيح. الام كتمشى مزيان صحيح، بنت صغيره الخطوات. قالت لك وشداتها وغسلت لها وجهها. لا بنت صغيره هي، هذا يدل على الصغر في السن، لا يدل على الصغر في الجسم. وعندنا رحنا عندنا حتى اليوم، اليوم دابا عندنا في مشليفن بلاصه الثلج. شتي اي بلاصه مثلا فيها الثلج، راه كتشوفي البلاد راه ما شاء الله. راه عندنا في مشليفن ما شتيهمش الموسم اللي كيتزوجوا به 10 سنين 11 عام وهزه ولدها في حجرها. فهذه مثلا ما فيهاش. نكملوا الحديث. قالت لك الخطوات ديالها ماشي بحال الخطوات تاع امها، حيت ما كتمشى معاها، وهي قالت لك درجه انه كان سيسكن بعضي. اجداد دخلتها للرسول، ما سقسوها واش بغيتي ولا ما بغيتيش، واش انت قابله على الزواج ولا ما قابلاش. ما في راسها والو. تصوروا كانت كتلعب في الزعلوله، من الزعلوله لقات راسها في الفراش ديال واحد كان، والرسول عنده 54 سنه. اوكي. باش نعطوا ادله كذلك. عزيز بلاتي صامد مازال ما كملنا باش على عائشه. ما نسالش، ما عنديش الحق نسال. عائشه لا انت قلتي لنا سيف الشبهات، احنا كنناقشوا. حبيت النقاش معك. نزيدوا بانه عائشه كانت طفله صغيره، اباغ انها كانت فوق الزعله كتلعب، ومن بعد مشات. عندنا احاديث اخرى اللي عارفهم الاخ، الا كنت غلطه قول لي راكي غلطه. احاديث بان كانت عندها العرائس والدمى، يعني كانت كتلعب بهم في الدار. يعني الرسول فاش كان كيمشي كيخرج هي كتجبد المونيكات ديالها وكتلعب بهم. صح صامد ولا لا؟ ايه كلشي داكشي لا اشكال فيه. نعم تفضلي. كاين ولا لا؟ يعني هاد عائشه واش كانت كتلعب بالمونيكات ولا لا؟ دابا كتلعب بالمونيكات. دابا انت عندك واش عندك فيه اشكال؟ بغيتي تبيني لي بانه لاعبه بالدمى اشكال عندك؟ قولي لي شنو هو الاشكال. لا انا شوف، انا ما همنيش انت الناس اللي بغيتهم يسمعوا. صافي هذه هي المعلومه. انا عائشه كانت طفله صغيره وكانوا عندها المونيكات، وكان كيشدها الرسول
كاين طفله كتلعب بالمونيكات ماشي لا اشكال، واخا كاينه لا اشكال، ولا واخا ما غير كايناش؟ احترمي، لا غير احترمي شويه باش نكونوا معاك محترمين. راه الانسان واش ما يكون كانش دابا طلع اي لا اشكاليه ملي تزوج راه ايوا ملي مالك ملي دخل فيها في التسنين. ايوا واخا دابا مالك عندي سؤال، انا جاوبتك في كل شيء الاستشكالات اللي عندك في الزواج القصير والصغير والطويله والغليظه وراه نعم بينا انا بانه لا صافي صح انا إيه. جاوبتيني في كل شيء وبرهنتي بان الاسلام لا يشرع ماشي غير الاسلام، بالاطفال. ماشي غير الاسلام، الاسلام ماشي غير يشرع الاسلام. نعم عندنا بالاطفال. لا لا هادشي ليس اللي قال لكم الاسلام، لا لا الاخوان، لا عطيتينا وكيركز ليس الاسلام. وكيعاود واش كيقول لك شتو عندها. الاخوان شتو خلينا نديروا واش هادشي التصويت الاخوان. هادي سميتها الا لا بي قلتوا دي او، سميتها لا اي بي هذه دي شغلك او. هذاك سميها حتى الله سبيستون خالق الكون واسمها. اللي واش عندك كينزل مانع؟ لنا هاد الكلام. واش عندك مانع؟ هاد الكلام واش عندك كيقول مانع لك عقلي؟ واش عندك مانع عقلي؟ اما داك الشيء الكلام شنو هو البيدوفيليا سميها المانع؟ حتى سبيستون، وسميها حتى سبيستون، راه ماشي شغلنا حنا. عندك مانع نقلي او عقلي على الزواج بالصغيره التي تطيق، لانه عندنا 30 سنه راه كيطلق القاضي لانها لا تطيق الجماع. عندك شي اشكال؟ تفضلي. واش داير 10 سنين فاك؟ واش دابا انت كتقول لي 10 سنين 10 سنين 10 سنين؟ هذه كتسمى بيدوفيليا، هذه كتسمى بيدوفيليا. هذه كتسمى العقده. اما الاسلام لم يبيح شيء. عرفتي علاش؟ لان الاسلام عندنا حنا كيقول الله عز وجل لكل جعلنا منكم شرعه ومنهاجا. الربوبيه راه الا جيت نناقشك في الربوبيه قررتي بها الدين هاد. اسمعني انا واخا بغيتي تناقشي في الربوبيه تناقشي في الربوبيه، عندك شي علم تناقشي في الربوبيه؟ يا ربي يا رب. عزيزي بلاتي لا نديرو خلاصه القول، حيت كاينين الناس ما فهموش خلاصه القول. هادشي اللي كنقول لكم، ولكن راه غنسولك يلا تفضلي. خلاصه القول الاخوان ها هو، سمعتوها بفمكم. نعم الإسلام يبيح زواج الطفلة الصغيرة، يعني خالق الكون يسمح باغتسال الأطفال الصغار، الطفلات الصغيرات. سمعتو فمو قال لك لا يوجد. خليني مازال ما كملتش عزيزي. كيف يعقل خالق الكون يسمح باغتسال صغيره؟ يعني هاد الطفله ما كنسولوهاش واش انت بغيتي هاد الانسان تعيشي معاه ولا ما تعيشي معاه، كتغطي الطفوله ديالها عوض انها تلعب، واكثر من ذلك انها كتعرض لخطر الموت. يعني كتعرضوا الاطفال، شحال ديال الطفلات الصغيرات اللي توفوا بسبب العلاج.